بصي يا ست الكل، مساء الخير عليكي. عايزة تعملي أكلة ما تكونش مكلفة وفي نفس الوقت طعمها حلو جدا وكل اللي هياكلها هيشكرك عليها. في حلة واحدة مش هتوقفك كتير في المطبخ ولا هتغلبك. يعني لو انت موظفة أو تعبانة أو عايزة كده تعملي أكلة كده تدفيكي في الشتاء وفي نفس الوقت ما توقفكيش كتير في المطبخ، اعملي الوصفة دي النهاردة معايا وهتدعيلي عليها، هتعجبك جدا وكلها في حلة واحدة. جبت الحلة بتاعتي حطيت فيها زيت على سمنة أو زيت على زبدة، وحطيت عليها نزلت عليهم كيس من لسان العصفور أو أي كمية أنت عايزاها حسب عدد الأفراد اللي هياكلوا. قلبت كده لسان العصفور لحد ما ما خد لون معايا تحمير حلو، بس يعني حاولي ما تخليهوش يتحرق منك علشان بيغير طعم الوصفة بتاعتنا، يعني خليه يتحمر كويس، ما يكونش لونه فاتح وفي نفس الوقت ما تغمقهوش. اول بقى ما يتحمر معاكي هتكوني مجهزة قبليها بصلاية كده مقطعاها قطع صغيرة، او ممكن تبشريها بشر ناعم جدا، وهضيفها على اللسان عصفور بعد ما يتحمر معايا، وهقلبه كويس جدا مع اللسان عصفور وكله في حلة واحدة. واصبري عليا وهتشوفي حاجة عظمة وغير مكلفة بالمرة وطعمها خرافة بجد. بس كملي الفيديو للآخر وهتدعيلي. بعد ما قلبت كده البصل شوية كمان كنت مقطعة فلفل أخضر، مقطعاه مكعبات صغيرة، وممكن طبعا تحطي فلفل ألوان لو عندك أو انت بتحبيه، ونفس الطريقة ونفس الحكاية، وهقلب كويس جدا مع اللسان عصفور. هنا برضو كنت مجهزة معايا قوانص بتاعة فراخ. جبت القوانص سلقتها في مية مغلية كده وعليها معلقة من الخل، ونزلت عليها القوانص. اول لما استوت معايا طلعتها غسلتها كويس جدا وصفتها، وقطعيها قطع صغيرة او اي حجم انتي بتفضلي، وضفتها بقى على لسان عصفور. وهنا معايا الكبدة، انا ما سلقتهاش، لو حابة تنزليها في المية اللي هي بالخل وتديها صدمة كده وبعد كده تنزليها في مية ساقعة وتقطعيها براحتك. كده صح وكده صح. نزلت الكبد بقى بتاعتي وبرضو بقلبها كويس جدا مع القوانص ولسان عصفور والبصل والفلفل. هنا بقى بهار الأكلة بتاعتي زي ما أنا عايزة. حطيت كده معلقة من الفلفل الأسمر، وهحط معلقة من الملح، وهنا معايا رشة من الكمون، وهنا من 7 بهارات معلقة صغيرة. طبعا اي بهار من البهارات دي انت مش بتحبيه ما تحطهوش. وهنا هحط معلقة صغيرة من البابريكا، وهبتدي بقى اقلبهم مع البهارات على نار هاديه يا بنات. يعني بصي يا ست الكل، وطي النار كده وانت شغاله بعد ما تحمري لسان العصفور، وطي النار علشان ما يتلسعش منك وتقدري تشتغلي براحتك من غير ما في حاجه تضايقك. هنا بقى بقلب البهارات مع الوصفه بتاعتي. عايزه اقول لكم الريحه تجنن بجد، الريحه عايزه تاكليها كده، انت عايزه تاكلي الوصفه قبل ما تستوي. هنا بقى لو عندك معلقتين صلصة جاهزة حطي معلقتين من الصلصة، لو ما عندكيش انا عملت كده في الكبة طماطميتين، لو حابة تزودي عن كده طماطم ممكن تحطي، واقلبهم كويس جدا. يا سلام على الريحة، مش عايزة اقول لكم بقى، يعني مش عايزة اقول لكم الريحة بقى، وكمان الحاجة نضيفة عشان انا سلقة القوانص نضيفة جدا جدا مع البهارات بقى، مش عايزة اقول لك. وهنا هضيف حوالي كوبايتين من المية. انا عايزة بس احط مية اكنك بتعملي رز بشعرية، يعني يا دوب تكون مغطية المكونات بتاعتي. هنا هحتاج ان انا اضيف حوالي نص كوباية مية تاني. بس كده، انا مش عايزة يبقى فيها صوص، انا عايزة اسويها اعملها كده معاملة الرز بشعرية بالظبط، تطلع مفلفلة معايا ومفيش حاجة معجنة. بس كده هرفعها على النار وهستنظر لحد لما تغلي معايا وتتشرب، وبعد كده هديها تقليبة ووطي النار عليها، وهوريكم الخطوة دي دلوقتي. شايفين هي بتغلي ازاي وبدأت تتشرب؟ هديها تقليبة كويس جدا وهدي النار بقى واسيبها لحد ما اللسان عصفور يستوي ويفلفل معايا وما يعجنش، مش هياخد وقت خالص. وهنا هدوق المية بتاعتي اشوفها لو محتاجة ملح ممكن اضيف لها.
عايزة اقول لكم ريحتها بجد فظيعة، وهي اصلا سهلة وحلوة قوي في الشتاء في البرد بتدفي كده، ولو عندك اطفال كمان هيحبوها. ممكن طبعا تعملي جنبيها بطاطس محمرة، تبقى خطيرة خطيرة. شايفين؟ مفلفلة ومش معجنة خالص ولا ملزقة، وحلوة جدا وريحتها روعة. شايفين الجمال؟ هقدمها بقى كده واحط لكل واحد طبق. ممكن تعملي معاها بقى بطاطس محمرة، اي نوع طبيخ، شوية ملوخية هتغمسيها جنبيها. بصراحة حلوة جدا، تنفع كمان في العشاء بدل ما تروحي تجيبي اكل جاهز او عشاء جاهز. برضو ده حلو جدا لو في الشتاء كمان، هيدفي ايه وهيشبع وهيبقى زي الفل. تنسنيش بقى باللايك واعجاب، يعني اعجاب كده بالقناة وتشتركي فيها، وتخشي كده على القناة وتتفرجي على بقية الفيديوهات وتقولي لي رأيك ايه. تنسيش بقى تسيبيلي تعليق ولايك حلو منك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.